قال الإمام ابن الجزري رحمه الله تعالى: يقول راجي عفو رب سامعي محمد بن الجزري الشافعي: الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه. وبعد إن هذه مقدمة فيما على قارئه أن يعلمه، إذ واجب عليهم محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصاح اللغات، محرر التجويد والمواقف وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها وتاء أنثى لم تكن تكتب بها. باب مخارج الحروف. مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر، للجوف آليف وأختها وهي حروف مد للهواء تنتهي، ثم لأقصى الحلق همز هاء ومن وسطه فعين حاء، أدناه غين خاؤها والقاف، أقصى اللسان فوق ثم الكاف، أسفال والوسط فجيم الشين يا، والضاد من حافاته إذ واليا، الأضراس من أيسار أو يمناها، واللام أدناها لمنتهاها، والنون من طرفه تحت جعلوا، والراء دانيه لظهر أدخلوا، والطاء والدال وتا منه ومن عليا الثنايا والصافير مستكن، منه ومن فوق الثنايا السفلى، والضاء والذال وثال العليا، من طرفيهما ومن بطن الشافة، فالفاء مع أطراف الثنايا المشرفة، للشافتين الواو باء ميم، وغنة مخرجها الخيشوم. باب صفات الحروف. صفاتها جهر ورخو مستافل، منفاتح مصماتات والضد قل، مهموسها فحثاه شخص ساكت، شديدها لفظ آجد قاط باكت، وبين رخو والشديد للعمر، وسبع علو خص ضغط قض حاصر، وصاد ضاد طاء ضاء مطبقة، وفر من لب الحروف المذلقة، صفيرها صاد وزاي سين، قلقالات قطب جاد واللين، واو وياء سكينا وانفتحا، قبلهما والانحراف صحيحا، في اللام والراء بتكرير جعل، وللتفشي الشين ضادا لاستطل. باب التجويد. والأخذ بالتجويد حتم لازم، من لم يصحح القرآن آثم، لأنه به الإله أنزلا، وهكذا منه إلينا واصلا، وهو أيضا حليات التلاوة، وزينة الأداء والقراءة، وهو إعطاء الحروف حقها من كل صفات ومستحقها، ورد كل واحد لأصله، واللفظ في نظيره كمثله، مكملا من غير ما تكلف، باللطف في النطق بلا تعسف، وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه. باب في ذكر بعض التنبيهات. فرقيقا مستافلا من أحرفي، وحاذرا تفخيم لفظ الآلف، وهمز الحمد أعوذ اهدنا،
الله ثم لا ما لله لنا. واليا تلطف وعلى الله ولض، والميما من مخماصات ومن مرض. وباء برق باطل بهم بذي، واحرص على الشدات والجهر الذي فيها، وفي الجيم كحب الصبر ربواتين اجتثت وحج الفجر. وبينا مقلقلا إن ساكنا، وإن يكن في الوقف كان أبينا. وحاء حصحاصاء حط الحق، وسينا مستقيم يسقو. باب الراءات. ورقيق الراء إذا ما كسرت، كذاك بعد الكسر حيث ساكنت، إن لم تكن من قبل حرف استعلاء، أو كانت الكسرات ليست أصلا. والخلف في فرق لكسر يوجد، وأخفي تكريرا إذا تشدد. باب اللامات وأحكام متفرقة. وفخم اللام من اسم الله، عن فتح أو ضم كعبد الله. وحرف الاستعلاء فخم وخصوصا، لطباق أقوى نحو قال والعصا. وبين الإطباق من أحط مع باسطت، والخلف بنخلقكم وقع. واحرص على السكون في جعلنا، أنعمت والمغضوب مع ضللنا. وخلي صنفي تاح محذورا عسى، خوف اشتباهه بمحظورا عصى. وراعي شدة بكاف وبتا، كشرككم وتتوفى فتنة. وأولي مثل وجنس إن سكن، أدغم كقل ربي وبلى وآب. في يوم مع قالوا وهم وقل نعم، سبحه لا تزغ قلوبا فالتقم. باب الضاد والضاء. والضاد باستطالات ومخرج، ميز من الضاء وكلها تجي. في الظعن ظل الظهر عظم الحفظ، أيقظ وأنظر عظم ظهر اللفظ. ظاهر لا ضا شواظ كظم ظلاما، اغلظ ظلاما ظفر انتظر ظما. أظفار ظنا كيف جاوعظ سوى، عيضين ظل النحل زخرف سوى. وظلت ظلتم وبروم ظلوا، كالحجر ظلت شعرانا ظلوا. يظللنا محظورا مع المحتضر، وكنت فظا وجميع الناظر. إلا بويل هل وأولى ناظرة، والغيظ للرعد وهود قاصرة. والحظ للحظ على الطعام، وفي ظنين